سلام mes amours، j'espère تكونوا كامل بخير وتكونوا en très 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 bonne santé يا ربي. Alors هاد la vidéo راح تكون على un vlog تاع رمضان، c'est la troisième vlog ماشي troisième jour. شوفوا غير ما نتصبح ربي كيما شفتوا بديت نخمل، رفدت ال PC حطيته بلاصتو، وتاني رحت فرشت الزربيه اللي كنت جبتها من برا، كنا غسلناها. Voilà، غسلتها انا في رمضان، بصح جوغ هادي رقيقه ماشي هذيك الشعرة الخشينه اللي ما تقدري لهاش. تما على بها غسلتها. ومن بعد هنايا درنا طعام. Bon ما قلت لكمش بلي انا معروضين هاد la journée، ما طيبناش بزاف، mais طيبنا غير باش نسحرو. درنا طعام ماما دارت قاتلنا باش ناكلوه. ودرنا تاني macédoine اللي كانت هذه كاع درتهم صباح. انا ما دخلتش la cuisine اليوم. درت معاها غير des trucs هكا، des trucs simples genre la salade et tout. وتاني كانت خدمة البطبوط. حنا كنا على بالنا بلي انا معروضين، mais درنا هكا exprès parce que قلت لكم لازم ناكلو بحاجة مليحة، وحنا في الدار لازم نسحرو بحاجة genre يعني bien اللي تشد في le corps. Voilà، دارت macédoine. شوفوا كيفاش سقمتهم باش كي ندخلوا للدار عشية نلقاو كلش واجد، يعني غير ناكلو برك. Voilà، شوفوا الله الله التزيين كيفاش درتو. شوفوا guys، ماشي normal. شوفوا. Après هنايا رحت وجدت روحي، بديت بالميك اب. درت عفسه خفيفة، درت concealer هكا اللي la couvrance تاعو بزاف عالية، عجبني شغل. انا وليت بزاف نعتمد على ال concealer، ما نديرش كامل ال foundation، ويت كاع ما نديرش fond de teint. وثاني درت شوية تاع ال blush باش ما نبانش برك صفراء. وهاي ليك واش لبست. Voilà، هاوليك ال outfit تاعي. شوفوا ماما تعيط من لهيها في ال couloir وانا نصور لكم السكتو برك، السكتو برك، parce que رحنا en retard بزاف. كانت 5:30 وهو يدن على 6:45، يعني heureusement ما كانتش البلاصة بزاف بعيدة، sinon سيت نصور لكم le maximum. Je sais que les vlogs يجو بزاف قصار parce que مانيش genre la journée تاعي sincèrement ماشي تجوز حاجة كبيرة. كي نكون نقرا كيما قلت لكم في اسمو في الانستغرام، قلت لكم كي نكون نقرا genre كاين هكا واش ندير واش نحط، mais كي تكون زعما هكا في الدار ما نوضش بكري. Après راكم تعرفوا. هنا لحقنا ودخلت لقيتهم مازال ما وجدوا الطابله كاع. اخرجت 5 دقائق للصحين تاع دار ماني، شميت شوية هوا ومن بعد دخلت، عاود دخلت une deuxième fois. شوفوا كيفاش طيبوا à peu près البوراك تاعهم بنو متوم، gratin je pense تاع فلفل محشي هكا. اي من بعد السهرة كيما شفتوا، هاي ليك. حطوا les cigares، حطوا قلب اللوز. قلب اللوز انا ما مسيتوش parce que ما عندي حاجة فيه، كي هو كي زلابيه je pense غير انا الوحيدة كاع في الناس، ماشي غير في دارنا اللي ما نحبش كاع هاد الصوالح تاع زلابيه قلب اللوز. Sinon بعد ما دخلنا للدار، كنت خدمت لهم تيراميسو هكا، دخلنا بزاف بكري للدار، وقيل عاد 10 هكاك 10. ايا قلت لهم تاني باش تسحروا به. درتو بمكونات سهلة ب la crème chantilly و les boudoirs. وهنايا ما تنخلعوش parce que بعد ما طيبت هذاك التيراميسو على سعدي رحت درت شوية تاع flan parce que في دارنا ما يحبوش كامل تيراميسو، زدت genre زدت زيادة هذا on sait jamais. Voilà، قلت لكم تاني ما كناش طيبنا genre في الدار، ما طيبناش حاجة كبيرة على بيها. Genre دخلت للدار درت لهم عفسه حلوة هكا، وكان طيبت ماما تاني هكا بطبوط وكيما شفتو. درت ال flan بعد تيك جبدت من الفريجيدير الماكلة اللي كنت شريتها déjà. دوك نوري لكم. جبت واسمو، جبت هادوك les ambassadeurs، جبت واحد لخويا واحد ليا وقطايف تاني و les tartelettes. Je sais que راح تقولوا كيفاش حتى كل هذا وكاع السكر، ما كاش منها خاوتي، باينة بلي ما حش ناكل هادو كاع، mais غير باش نصور لكم sincèrement، باش نكون صريحه معكم، ما حش ناكل هاد الصوالح برك، ما حش ناكل هاد الصوالح كاع. وانا نقول voilà هذه هي. ومن بعد تيك سحرنا كي الحق وقت السحور على 4:30 5 هكاك، حطيت شوية طابله باش ناكلو برك parce que انا ما كنتش رقدت على بيها كم تشوفوني موجده، sinon ما نديرش هكا. J'espère تكون عجبتكم la vidéo، نحبكم.